من وقت ما جيت على الامارات وانا مهووس بالسواق المستعملة، واليوم خلينا نشوف شو ممكن نلاقي هالمرة. يا سلام، المحلات كلها فاتحة. سميت بالله وفتت فوتي، ومن دخلتي مريت على محلي المعتاد اللي اكثر من مرة اخذت نظارات من عنده. قعدت شوف تشكيله الساعات اللي عنده، لقيت هي عجبتني، فشفت شو في الوان منها، وهي اكثر وحده ناسبتني، لونها special ومقاسها اجى ممتاز علي، فقلت له يخبي لي اياها على جنب. لمحت نظاره شكلها مو طبيعي، فما حسنت قاوم ما قيسها. يا لطيف، حسيت حالي فضائي رسمي، حتى صاحب المحل ضحك. كملت شوي وفتت على محل عنده كنزات، بس طلعوا طوال كتير علي، شوي وبتصير فستان يعني، فقلت مالنا نصيب هون. وانا ماشي لمحت شي عم دور عليه من زمان، رأسا دخلت وسألت عن مقاسي باللون اللي بدي اياه، وشكله نقشت معنا هالمرة. قعدت جرب فيهم للقيت مقاس منيح، ويا سلام كيفت عليهم غير شكل. وهيك بيكون اخذنا اول شغلة اليوم. لك لقيت عدة محلات فيهم العاب Play، Xbox وكونسولات مشكلة. هون ممكن الواحد يلاقي كنوز مدفونة اللي إله مراء بهيك شغلات. وجنبه لمحت هالشغلة الغريبة، وطلعت هي للجولف لتشوف وين راحت الكرة بعد ما تضربها. لقيت مضارب جولف كمان، وما حسنت امسك حالي لعفلق فيه وجربه. وهون فيكن تعرفوا انه مالي ابدا بالجولف ومو عرفان شو عم ساوي اصلا. بعد ما لقيت حالي غير صرت بمحل عطور، وهون كان ضروري اني فوت شمشم لي كم عطر، وبالاخير اعتمدت على هاد، كانت ريحته خارقة حارقة، واخذت واحد من هاد كمان. اليوم عم نتوفق على المزبوط المزبوط. وصلت على محل ما توقعت لاقي عنده هالشغلات، عنده تشكيلة افلام، العاب، والكترونيات قديمة، شي بجنن بصراحة. شوفوا لي هالآلة الكاتبة ولا التليفونات بلونهم الحلو، ممكن ينحطوا كديكور. هي غير الشاشات اللي كل وحدة موديلها احلى من الثانية. بعدها لقيت محل عنده كراكيب وعارض كم بوط على الواجهة، ولقيت لك هال Converse الابيض، فما فكرت مرتين وتوكلت على الله. من كتر المشي جعت، فطلعت واخذت لي فطيرة جبن مع شيبس على التنور، ويا ويلي شو كانت طيبة. بعدها رحت على المخزن الثاني اللي فيه كراكيب اكثر واكثر، وهون بيلتقى الشغلات الغريبة مثل هالآلة الموسيقية الحديد، بتطالع صوت بس تسفقها سفق، واخي شكله موهوب بالفطرة. بعدها مرينا على محل، وشكله هون رح ناخذ كتير شغلات. عنده لبس خصوصي كنزات كتير مرتبين، فقلت خلينا نقيس لنشوف كيف بيطلعوا. وهي اول وحدة، وشكلها طلع رواق على الاخير، فاخذت كمشة كنزات وتوكلت على الله، ورجيتهم حسابي على الانستا وروقوا عليه على الاخير. لك حتى ونحن ماشيين شفناه برا عم يشوف الفيديوهات. توفقنا بكتير اغراض اليوم، بس من دخلتي على البيت حطيت الاكياس وسفقت نومي. تاني يوم الصبح صبيت دوش وقلت لنشوف شو جبنا. اول شي بلشت بالعطور بما انه متحممين جديد، بخيت من كل واحد شوي والريحة غير شكل. بعدها جبت هال Crocs اللي طلع لونهم كتير حلو ومقاسهم ممتاز، فتحمست لجرب ال Converse، ويا ويلي كأنه مساوى الي. جبت هالكنزات وقستهم وحدة وحدة، لكو كل وحدة طلعت احلى من الثانية، الله وكيلك. فما تنسى تساوي follow لانه الجاي لسه احلى بكتير.